اخوتي جيتكم في هذا الفيديو هذا الله يرحمكم الوالدين. بغيت نسقسيكم الناس اللي كيغرسوا البصال وكيزدقوا لهم. احنا كل عام نشريو البصال، نقلة البصال، ومع ذلك ما كتصدقناش. قالوا لنا هذيك القجه خصكم تحرفوها لها، حرمناها لها. المهم قالوا لنا بدلوا لها الارض، بدلناها لها، جبناها البلاصة هذه كنخدموا لها، عملنا لها الغبار، والو يا خوتي ما كتصدقناش البصله. المهم كل عام نقيو النية. ايوا المهم على الله هذا العام هذا يصدق. وخليوا لي في الكومنتيرات الله يرحمكم الوالدين السر اللي كتجعل ان البصله تصدق، وهي والثومه. حتى حنا خوتي والله ما كتصدق لنا الثومه، ما كتصدق لنا شي البصله. المهم هاي ما جابت هنا واحد 10 دراهم د الثومه زعما للدار للطياب، وقلت لها غير ديها غرسه. هنا يا خوتي قينا الربيع تبارك الله ما شاء الله يا خوتي، وطالع كيحمق. هذا ماشي بزاف من غرسناه، غير شي سيمانه زرعناه، ومع تبارك الله الماء تما وتساقطات الماء الطريه. شوفوا هنا كنا عندنا البربه يما كجابت.